السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا مشاهدينا في قناة طب الأعشاب. واليوم معنا بإذن الله خلطة لعلاج الكحة أو السعال، وبإذن الله ستزيل هذه الخلطة الكحة أو السعال ولو كان مزمنا، لأنها مجربة على أكثر من شخص، وتحتوي على أفضل الأعشاب لعلاج الكحة أو السعال والربو أو حساسية الصدر أيضا. ولأن مرض الكحة منتشر بكثرة ويضايق الكثيرين، وفرنا لكم هذه الخلطة. ونبدأ بمكونات الخلطة. وأول حاجة معانا هي البابونج. البابونج بيبقى بالشكل ده، وهو من أفضل الأعشاب للكحة، حيث يساعد على علاج الكحة بشكل كبير، ويستخدم للصغار والكبار. والمقدار معانا 30 جرام 30 جرام من عشبة البابونج. وتاني حاجة معانا هي التليو. والتليو بيكون بالشكل ده، هو ده شكل التليو. التليو يعتبر من أقوى الأعشاب برضو اللي بتعالج الكحة أو السعال، وهو مسكن للآلام ومعالج في وقت واحد، ويستخدم برضو للصغار والكبار. والمقدار معانا 40 جرام. هنزل لكم دلوقتي على الشاشة المقادير. وتالت حاجة معانا هي ورق الجوافة. ورق الجوافة معروف، هو بالشكل ده للي ما يعرفوش، ويعتبر من أقوى الأعشاب المهدئة للكحة أو السعال، وكثير من أدوية الكحة مستخرجة من ورق الجوافة. والمقدار معانا 30 جرام. ورابع حاجة معانا هي عشبة البمبرة، وهي بالشكل ده معانا. دي عشبة البمبرة، وهي تستخدم بكثرة في الطب القديم والعديد من الوصفات، ومن أهمها هي علاج فعال للسعال أو الكحة. كمان بيعالج الربو أو حساسية الصدر ولو كان مزمنا. المقدار معانا 80 جرام، يبقى 80 جرام من البمبرة. ومعانا كمان عشبة العناب، وهي مفيدة جدا في حالات السعال، والكمية معانا برضو 80 جرام. هنزل لكم دلوقتي المقادير على الشاشة عشان اللي ملحقش يكتبها يكتبها. ونبدأ نجيب وعاء كبير ونخلط فيه المكونات بتاعتنا. لكن في الأول معانا العلك المر ده. علك المر ده أو اللبان الذكر ده بيستخدم للبلغم، هنستخدمه في نهاية الحلقة بإذن الله. نجيب وعاء كبير ونخلط فيه الأعشاب اللي هي الورقية، اللي هي الورق الجوافة، ورق التليو، البابونج. خلطناهم مع بعض. نبدأ نطحنهم. بعد ما نطحنهم هيبقوا بودرة معانا. هناخد معلقة كبيرة ونحطها في كوباية، ونصب عليها المية المغلية، ونشربها 3 مرات يوميا. الكوباية بتاعتنا دي اللي فيها مية مغلية هنحط لها 2 عناب و2 بمبرة. يبقى ناخد حبتين من العناب وحبتين من البمبرة، نحطهم في المية المغلية دي ونغطيها لمدة 10 دقايق. نغطيها لمدة 10 دقايق وبعدين نشربها 3 مرات يوميا. ونحليها كمان بملعقة عسل، يعني بعد ما نصب عليها المية المغلية نحط ملعقة عسل نحليها بيها. ممتازة، يعني العسل مفيد برضو للكحة. وبعد ما شفنا الخلطة ازاي بنستخدمها، جه الدور على لبان الذكر او العلك المر، وده الشكل بتاعه. هناخد ملعقة كبيرة يتم نقعها في كوب ماء صغير 12 ساعة، ونشربها الصبح على الريق. برضو ممتاز العلك المر للكحة وللبلغم. ممكن برضو نستخدم زيت السمسم. زيت السمسم ده ممتاز جدا للبلغم. وطريقة استخدامه بناخد ملعقة صغيرة قبل النوم. دي حتى لو في كحة وقت النوم، والناس اللي في عندها كحة بتضايقها وهي نايمة،
بيتزيل تماما بإذن الله مع زيت السمسم. ودي نهاية الحلقة، يا رب تكون عجبتكم واستفدتوا منها. ما تنسوناش من الدعم، لايك للفيديو، اشتراك في القناة. وفي الأخير أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.